السلام عليكم. تعلن شركة سرو ولاية مجمع الجبوري عن وصول أكبر وجبة باسكلات بكل العراق، سانتوس وبيدي، أكثر من 16 لون. باوع لي، أكثر من 16 لون، لا واحد ولا اثنين، 16 لون. نجي لهنا، أول شيء نبدي لك بالسبع ألوان، نشرح لك عليه. باوع لي، باوع السبع ألوان، شوف لي. نبدي بالمواصفات مالته، موديل 21. باوع لي، نبدي من هنا، كله مختم 21. باوع، شوف لي ال hook، شغله جديدة بالعراق كلها ما مطروقه. باوع لي، باوع ال hook مال داينامو، شوف، باوع لي، كله سانتوس وبيدي. باوع لي هنا، شوف، كله حفر. يجي وياه ثلاث باجات ياباني اصلي، ثلاث باجات. شوف، باوع، باع الختومات، باع اللواصق. قرب لي رقم الشاصي، كله سانتوس وبيدي. تجي وياه شبكة العظم سوباية اصلية. باع اللي مختم، كله مختم. شوف، باع الختومات، علامة الجودة، شوفه، كله سانتوس وبيدي. باع للالوان، باع للالوان الموجودة، carbon fiber بالشكلين، المربعات الشكل الجديد carbon fiber. باوع، شوف، شوف للون، باوع الترتيب. الجيشي اجت ثلاث الوان الجيشي. باوع لي، الحشداوي، الجيش الرصاصي، جيش مرقط الاخضر. شوفه، باوع الترتيب مالته، كله مواصفات، كله سانتوس يجيك وبيدي، اذا مو سانتوس وبيدي رجعه. مواصفات مالته، طبعا هذه شغله ال hook هاي بالعراق ما مطروقه. الداينامو مالته، الضوء مالته ليزري، بس هسه نهار ما نقدر نشغله. داينامو مالته ليزري اصلي. باوع لي الالوان، الالوان السادة: احمر، ابيض، اصفر، اسود، زيتوني، تفاحي فسفوري، هذا اللون صحراوي، هذا اللون فيلي، هذا مو اسود، هذا فيلي. باوع، شوف هنا، باوع اللمعه، باوع اللمعة مالته. واصلتكم؟ هاي لون برتقالي ولون بنفسجي. مكان المجمع: النجف الاشرف، خان مخضر، مقابل مدرسه الفردوس.